بسم الله الرحمن الرحيم. الآن مع التمرين 6. السؤال كيقول الأكسيليت جسم صلب صيغته الكيميائية Na2O2. إذا الصيغة ديالو Na2O2 هذا الأكسيليت يؤدي تفاعله مع الماء إلى انطلاق غاز ثانوي الأكسجين حسب المعادلة التالية. تعطينا المعادلة ديالو هي جوج Na2O2 زائد H2O زائد جوج H2O كتعطينا O2 زائد 4 Na بلس زائد 4 HO. هذه المعادلة في قنينة تحتوي على 30 ملل من الماء ندخل M كتساوي عندنا بالحالة ديال عندنا 30 ملل من الماء المتفاعل اللي واخدهم 30 ملل و 1 غرام من الأكسيليت 1 غرام من الأكسيليت. إذا هادو المعطيات على حول المتفاعلات. إذا قبل ما نخرجها لهم نحدد كمية المادة المبدئية للمتفاعلات اللي غتفيدني في الجدول الوصفي وفي تحديد حصيلة المادة اللي كانت مطلوبة مني. نحكم إغلاقها بسدادة بواسطة مانومتر ناقص الضغط النهائي لغاز ثانوي الأكسجين المتكون. أولا أنشئ جدول وصفي لتقدم التفاعل واستنتج التقدم النهائي للتفاعل. إذا أولا الجدول الوصفي هو التقدم الأقصى ولا النهائي، التقدم النهائي. بالنسبة للجدول حنا الآن الشكل ديالو ضبطناه. إذا قلنا 5 ديال الصفورة أفقيين ها 5. إذا هنا قسمنا هنايا على جوج وهنا كنقسمو على جوج. هنا عندنا كميات المادة بالمول. هنا عندنا معادلة التفاعل. هنا عندنا حالة التحول وهنا عندنا التقدم. حالة التحول عندنا حالة بدئية، حالة تحول وحالة نهائية. هنا التقدم كيمشي من الصفر عبر القيمة إكس عند إكس في نهار أو إكس نو. المعادلة الكيميائية كنكتبوها الفوق. المعادلة الكيميائية كتكتب هنا إذا جوج Na2O2 زائد جوج H2O كتعطيني O2 زائد 4 Na بلس زائد 4 HO موان. إذا هي هذه المعادلة. قلت من بعد كنقسم الخانات من تحت مع الزائد هنا مع السهم جوج مرات باش نفصل متفاعلات النواتج مع الزائد الأولى مع الزائد الثانية وكنبدا ديال الجدول. إذا هنا كمية المادة البدئية هذا غنسميها N1 الأكسيليت، كمية المادة البدئية ديال H2O نسميها N2. إذا هنا في البداية صفر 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 النواتج مازال متكونوش. إذا الحالة خلال التحول هادو كينقصو. إذا شحال غيبقى عندي داكشي اللي كان في الأول نحيد منو داكشي اللي تفاعل. إذا شحال تفاعل جوج في إكس. هنا كانت عندي N جوج نحيد منها داكشي اللي تفاعل اللي هو جوج في إكس. هنا تكونات إكس. هنا عندي معامل 4 إذا غتكون 4 إكس. هنا ندير معامل 4 إذا 4 إكس. هنا كنعاودو نفس السطر اللي هنا يفوت إكس كنديرو إكس ماكس. إن واحد ناقص جوج إكس ماكس إن جوج ناقص جوج إكس ماكس. هنا إكس ماكس 4 إكس ماكس 4 إكس ماكس. هذا هو الجدول الوصفي للتفاعل. الآن نحددو التقدم النهائي. إذا تحديد إكس في نار ولا إكس ماكس بحال هكا. إذا هنا باش نحددو إكس ماكس خصنا نبداو بالأول. إذا كان الأكسيليت Na2O2 هو المحد فإن إذا هادشي مكتوب هنا في الخانة النهائية كيساوي صفر. يعني N1 كمية المادة ديالو البدئية ناقص جوج إكس ماكس كتساوي لنا صفر. يعني إكس ماكس كتساوي لنا N1 على جوج ونعلم أن
هاد ان واحد ما عطاوهاناش، خصنا حنا نحسبوها. اذا المعلومات اللي عندنا عن الاكسيديت عطينا الكتله. اذا كيفاش نديرو الكتله لكميه الماده؟ هنا غادي نشوف نذكر من جديد على العلاقه اللي شفنا ديال كميه الماده لان مهمين بزاف. اذا كنتو شفتو بان كميه الماده كتساوي لنا العدد المكونات على ثابته افوكادرو، وشفتو بان ان كتساوي لنا الكتله على الكتله الموليه، وشفتو بان ان كتساوي لنا رو في على الكتله الموليه. شفنا ان كتساوي لنا في على في ان بالنسبه للغازات، شفنا ان كتساوي لنا بي في على ار تي، وشفنا ايضا بان ان كتساوي لنا سي في في، وان بواحد النوع اكس كتساوي لنا التركيز ديال داك النوع في الحجم ديال فين كيتواجد. هما العلاقات كميه الماده اللي عندكم اللي ضروري تكونوا حافظينهم، ما كنتوش حافظينهم راه غادي يوقع لكم مشكل. لاحظتوا الان نحتاج الان كميه الماده، عطاوني الكتله ونحتاج كميه الماده، اذا غنخدم مع العلاقه هذه. نعلم ان ان ديال ان واحد كميه الماده الاكسيديت غتكون كتساوي الكتله على الكتله الموليه ديال الاكسيديت، كناخذوا الصيغه ديالو هي هذه ان ا جوج ان ا جوج او دو. هذه كتساوي لنا اذا نعوضو هنايا اكس ماكس كتساوي لنا ان واحد هادشي، اذا ان هادشي على جوج، اذا غتجينا هي ام على جوج في الكتله الموليه ديال ان ا جوج و جوج. اذا ام عندنا هي 1 غرام في جول على جوج في الكتله الموليه ديال هذا. اذا ان ا عندها 23، اذا جوج في 23 زائد جوج في 16. عرفتش واش عندكم في المعطيات؟ هنا ما عطاوهمش في المعطيات، كنتكم تستعملوا بالكتاب. اذا هنا في المعطيات خصها تكون عندكم، ندونها عندي هنايا. اذا الكتله الموليه ديال ان ا هي 23 غرام مول موازن، والكتله الموليه ديال الاكسجين هي 16 غرام مول موازن. اذا هادو خصهم يكونوا عندكم في المعطيات. اذا الان درتو التطبيق العددي غنلقاو بان اكس ماكس في الحاله الاولى غنلقاوها كتساوي 8.05 10 أس ناقص 3 مول. إذا قلت هنا التطبيق العددي 8 ماشي 8.05 6.41، متأكدون من التطبيقات العددية 6.41 10 أس ناقص 3 مول. إذا الآن نشوفو الحالة الثانية. إذا كان الماء هو المتفاعل الوحيد، إذا الاحتمال الثاني إذا كان H2 و H2O هو المحيط. هذا اش كيعني؟ كيعني بأن هادشي مكتوب في الخانة الأخرى كيساوي صفر. ان جوج ناقص جوج إكس ماكس كتساوي صفر. إذا إكس ماكس كتساوي لنا ان جوج على جوج. شنو هي ان جوج؟ ان جوج هي كمية المادة المبدئية ديال الماء. إذا كنمشيو نشوف الماء هو هذا. إذا عطاوني الحجم، من الحجم كيفاش ندوز لعند الكتلة، ولا كيفاش ندوز لعند كمية المادة. هي هاد العلاقة هادي. باش ندوز من الحجم كمية المادة كتخدم بالعلاقة اللي فيها رو في فيها الكتلة المولية. كندير عندي هنا ونعلم أن ان جوج كتساوي لنا رو ديال الماء في الحجم ديالو على الكتلة المولية ديال اش دوزو. إذا إكس ماكس غتولي كتساوي هادشي ناخدو نعوضو هنا. إذا غاجينا هو رو ديال الماء في في اللي خداوه على جوج في الكتلة المولية ديال اش دوزو. إذا الكتلة الحجمية ديال الماء معروفة، خاصها تكون معطية لكم في التمرين. إذا الرو كتساوي لنا 1 غرام مليلتر موازن. إذا 1 غرام كل سنتيمتر مكعب لكل مليلتر. إذا هنا غادي ناخدو رو ديال الماء كتساوي 1، الحجم الماء اللي خداوه هو 30 هنا على جوج. الكتلة المولية هنايا الكتلة المولية ديال الماء هي جوج في 1 زائد 16 هي 18. إذا غتلقاوها كتساوي
14. نديرو التطبيقة ديالكم نتوما إكس ماكس، نديرو التطبيق من 30 على 36. نديرو التطبيق هذا 30 على 36 تساوي لنا 0.83 0.83 مول. إذا هنا اش كتلاحظو؟ وحدة خرجت 0.14 ناقص 3 مول، وحدة خرجت 0.83 مول. إذا هادي باش تجيكم القيمة مقروءة هي 0.0064 مول. إذا قارنا هادي مع هادي كتلاحظو بأن هادي هي الأصغر. إذا غادي نمشي لهنا الفوق نتوصل نحسب به. إذا غنجي لهنا وغنكتب إذا إكس ماكس كناخدو أصغر قيمة فيهم هي 0.41 شرط ناقص 3 مول. الآن قال كيستنتج ضغط غاز ثنائي الأكسجين المتكون والضغط النهائي بي اف المشار من طرف المانومتر عند نهاية التفاعل. إذا غاز ثنائي الأكسجين هو هذا. طلبوا لنا السؤال الثاني تحديد ضغط غاز O2 المتكون. هنا الضغط ما غنقدروش نجيبوه من هنا. الجدول الوصفي كيعطيني كمية المادة. الجدول الوصفي نقدر من خلاله نعرف كمية المادة ديال الأودو اللي تكونات اللي هي مكتوبة في هاد الخانة هادي. ولكن اللي تعلمت في الدروس السابقة هو أن كاين علاقة بين كمية المادة ديال الغاز والضغط، هي هاد العلاقة هادي ان كتساوي بي في على ار تي. إذا لقينا كمية المادة ديال الأودو اللي تكونات نقدرو نستنتجو الضغط ديالو. إذا غنكتبوها لنا هنايا من خلال الجدول الوصفي. عندنا ان فينال ديال او2 اللي تكونات. إذا كمية المادة هي هادشي مكتوب هنا كتساوي إكس ماكس. ونعلم أن العلاقة بين كمية المادة والضغط إذا ان فينال او2 كتساوي لنا هي هادي الضغط ديال داك الغاز. إذا بي ديال او2 في الحجم ديالو على ار تي. إذا ان او2 كتساوي إكس ماكس و ان او2 كتساوي هادشي. نقدر نقول بأن هادشي كيساوي هادشي. هادي نعوضوها هنا. إذا بي ديال او2 في على ار تي كتساوي لنا إكس ماكس. يعني كنبحث على الضغط نلقى التعبير ديال الضغط. إذا بي ديال او2 كتساوي لنا ار تي في إكس ماكس الكل على هاد الفي. إذا طلعت هادو لهنا وقسمت على الفي باش لقيت الضغط ديال الغاز. إذا بي ديال او2 كتساوي لنا الآن نبداو التعويض. ار معروفة بأنها 8.314. شوفوا واش عطينا لكم في المعطيات. لا معطاوهالناش هنا في المعطيات ديال هاد التمرين ناقصة. إذا هادي كتكون مبسطة ار 8.314 نضع معلمين الوحدات في. إذا نقدر شرحت لكم بأن هاد العلاقة هادي نبغي نخدم فيها. العلاقة ديال بي في على ار تي مع الحالة الغاز الكاملة خصني نتابع الوحدات. إذا هنا ار خديناها تي درجة الحرارة تكون بالكيلفين. تما عطاوها لكم بأن عطاوكم درجة الحرارة بالكيلفين 293. إذا عطاوها لنا محتاجش تحويل. ولكن كون عطاوها بدرجة سلسيوس درجة مئوية كان خصني لزاما نحولها لعند الكيلفين. أيضا إكس ماكس وصلنا له قبل بأنه هو 6.41 10 أس ناقص 3. و في الحجم ديال الغاز المكان فين كيتواجد الغاز عطاوه لكم تما 1.1 لتر. إذا حتى هنا خصني نتبع بأن الغاز الحجم هنا كناخدو بالمتر مكعب. إذا 1.1 لتر نضربوها في 10 أس ناقص 3 باش تحول لعند المتر مكعب. إذا بي ديال او2 غنلقاوه بأنه هو 14.2. خاطر نتحققوا من التطبيق العددي. نعاودو نتحققوا من التطبيق. القيمة عندنا هنا بي ديال او2 غتكون هي 14.2 في 10
و3 باسكال. وقال تحققوا دائما من التطبيقات العدديه لان احتمال ديال انه يكون خاطئ فيها وارد. الان هذا الضغط ديال من هذا الضغط ديال الغاز اللي تكون، الضغط ديال الغاز اللي تكون، باش تفهموا شنو كاين. درنا حوجله داروا فيها متفاعلات تفاعل وغلقوها باحكام، وهنا دخلوا المجس ديال قياس الضغط. اذا الضغط قبل بدايه التفاعل، قبل بدايه التفاعل، اذا هنا الضغط يكون هو الضغط الجوي. اذا بي كتساوي بي زيرو كتساوي لنا، عطاوكم هو 1020 هكتو باسكال، 1020 هكتو باسكال. اذا هذا قبل ما يبدا التفاعل. فاش بدا التفاعل، هذا التفاعل بدا كينتج واحد الغاز، كتشوفوا هنا فقاعات، وهنا غاز كينطلق. اذا هذا الغاز اللي كيتكون ما كيمشيش، ما كيخرجش من القاروره، كيبقى في وسطها. اذا كيبقى في وسطها يعني غيوقع ازدحام ديال جزيئات الغاز داخل القاروره، غيدير ارتفاع الضغط. اذا الضغط ديال هذا الغاز اللي تكون بوحدو هو هذا اللي حسبناه. اذا حسبنا بان بي ديال او 2 كيساوي لنا 14.2 10 أس 3 باسكال. الان قالك شحال هو الضغط النهائي في القاروره. اذا شحال صبح الضغط من بعد في نهايه التفاعل، اذا الضغط يكون هو داكشي اللي كان في الاول زائد الضغط ديال الغاز. اذا كتب عندي هنا الضغط النهائي داخل القاروره، قالك والضغط النهائي بي اف. اذا قيمه الضغط النهائي بي اف التي يشير إليها المانومتر هي بي اف. قلنا شنو غتكون؟ كتساوي لنا الضغط اللي كان كيشيرو في الاول زائد داك الضغط الغاز اللي تكون. إذا كتساوي لنا 1020 هكتو باسكال مضروب 10 أس 2 باش تحول باسكال، زائد 14.2 10 أس 3 باسكال. الوحدات اللي دايما نديرهم فقط وحد. إذا هنا جينا هي 1026 1036. إذا هادي زائد هادي، إذا هادي تولي هي 102 10 أس 3. إذا 102 10 أس 3 زائد 114، إذا هي زائد 14، إذا تجينا هي 116.2 10 أس 3 باسكال. إذا هذا هي قيمة الضغط اللي غيشير لها المانومتر عند نهاية التفاعل. السؤال 3 قالك حدد المجموعة الكيميائية التي يكون فيها الخليط التناسبي ستوكيومتريا. باش ماشي شرط باش تكون لنا الخليط ستوكيومتري أو تناسبي. شنو قلنا؟ هو أنه باش يكون عندي خليط تناسبي خص المتفاعلات في جوج جهور يختفيو في الحالة النهائية، يختفيو كليا. إذا بجوجهم خصهم يتسالاو في الآخر باش كنقولو بأن الخليط تناسبي أو ستوكيومتري. قلنا هادشي باش كيتحقق إذا كانت كمية المادة المتفاعل الأول على المعامل ديالو كتساوي كمية المادة ديال المتفاعل الثاني على المعامل ديالو. إذا نكتبوها عندنا هنايا سؤال 4 ولا سؤال 3. لكي يكون الخليط تناسبي أو ستوكيومتري يجب أن تتحقق العلاقة التالية. شنو هي العلاقة اللي خصنا تتحقق؟ كمية المادة البدئية للمتفاعل الأول شكون هو؟ Na2O2 مقسوم على المعامل اللي في المعادلة. إذا هذا جوج خصها كتساوي كمية المادة البدئية للمتفاعل الثاني اللي هو H2O مقسوم على المعامل اللي عندنا هنا هو جوج. إذا هنا غتمشي هاد الجمع نلقاو بأنها NE ديال Na2O2 خصها تكون كتساوي NE ديال H2O. هذا الشرط. إذا كان حجم الماء داخل القارورة هو 30 مليلتر إلى خداو، فإن كتلة الأوكسيليت التي يجب إدخالها
إلى القارورة لكي يكون الخليط تناسبي. هي إذا هنا نفكك، إذا هذه كمية المدد هذا شنو غتساوي لنا؟ الكتلة ديالو على الكتلة المولية ديال Na2O2. خصها تكون كتساوي كمية المادة البدئية ديال H2O هي شفناها قبيلة، رو ديال الماء في في على الكتلة المولية ديال H2O. إذا الكتلة M اللي خصنا ندخلها خصها تكون كتساوي لنا رو ديال الماء في في الحجم ديالو في الكتلة المولية اللي نطلعها الفوق، الكتلة المولية ديال الأكسيد Na2O2 على الكتلة المولية ديال H2O. غتلقاوها رو ديال الماء شفنا بأنها هي 1 غرام على المليلتر. الحجم الدقيق غناخدوه على المليلتر 30. الكتلة المولية هذا هي 32 مع 46 هي 78، نقسمو على الكتلة المولية ديال هذا هي 18. إذا كنظن بلي غنلقاو القيمة هي 130.26 غرام. إذا بغينا هذا الخليط يكون ستوكيومتري ومتفاعلات بجوج يختفيو إلى نهاية التفاعل، خصني إلا خديت 30 مليلتر ديال الماء، خص الكتلة اللي ندخلها ديال الأكسيد تكون كتساوي 130.26 غرام.